عليكم، مرحبا بكم في موقع إحاطة تيفي. غادي نتكلموا اليوم على القرعة ديال الكان، يعني نتائج القرعة اللي صفرت عليها في يوم الجمعة الماضي. تكوين 6 مجموعات متوازنة إلا مجموعة المغرب التي يمكن اعتبارها أنها مجموعة قوية وصعبة بالنسبة للمنتخب المغربي. كيف تم توزيع هذه المجموعات؟ كانت هناك أولا 4 مستويات. هذه المستويات تم الاعتماد عليها حسب النتائج الأخيرة للمنتخبات، أي أنه تم الاعتماد على التصنيف الشهري التي تصدره الفيفا في بداية كل شهر. المنتخب السنغالي كان هو الأول منتخب إفريقي، يليه كل من تونس، نيجيريا والمنتخب المغربي. لذلك يكون عندنا 4 منتخبات احتلت صدارة كل مجموعة أو تواجدت في المستوى الأول لكل مجموعة. انضاف إليها كل المنتخب المصري بحكم أنه البلد المنظم، ثم المنتخب الكاميروني بحكم أنه حامل اللقب كان الأخير. إذن هذه المنتخبات كلها تواجدت في المستوى الأول. في المستوى الثاني أي المنتخبات التي تليها في التصنيف الشهري للفيفا، فكانت هناك جمهورية الكونغو الديمقراطية، غانا، مالي، غينيا والجزائر، وإضافة إلى ساحل العاج. في المستوى الثالث هناك منتخبات جنوب إفريقيا، أوغندا، البنين، موريتانيا، مدغشقر وكينيا. ثم في المستوى الرابع هي يمكننا القول هي منتخبات متوسطة أو ضعيفة مثل زيمبابوي، ناميبيا، غينيا بيساو، أنغولا، تنزانيا، بوروندي. تم إجراء القرعة كما قلت يوم الجمعة في هضبة الأهرامات الجيزة بحضور نجوم كبار مثل أحمد حسن الذي فاز مع المنتخب المصري بعدة كؤوس إفريقية، مصطفى حجي صاحب الكرة الذهبية سنة 98، يايا توري الفائز بالكرة الذهبية 4 مرات، بالإضافة إلى نجوم من الفن وعالم المشاهير. إذا أسفرت القرعة كما قلت على مجموعة يمكن نقول أنها كانت سهلة نوعا ما بالنسبة لكل من السنغال والجزائر الذين سقطوا في نفس المجموعة إلى جانب كل من كينيا وتنزانيا، ولكن الحديث سيكون على مجموعة المغرب. فنجد هناك منتخب الكوت ديفوار من المستوى الثاني، جنوب افريقيا من المستوى الثالث، ثم ناميبيا من المستوى الرابع. ما هي حظوظ المنتخب المغربي للتأهل إلى الدور الثاني؟ حظوظ المنتخب المغربي أولا يمكن نقول أنها وافرة بحكم قوة المنتخب المغربي، بحكم أن إيرفي رونار يدرب المنتخب المغربي منذ سنة 2016، أي له دراية ومعرفة بإمكانية اللاعبين المنتخب المغربي، وأن لاعب المنتخب المغربي هضموا منظومة التكتيكية للمدرب إيرفي رونار. زيادة على ذلك فإيرفي رونار سيلعب أو سيشارك للمرة السابعة في مسابقات كأس إفريقيا للأمم، وهذا دليل على أن هذا المدرب ناجح مع المنتخبات الإفريقية، وهذه التجربة ستنعكس بالإيجاب على المنتخب المغربي. بالإضافة إلى ذلك أنها ستنظم بجمهورية مصر العربية، بلد يتواجد في شمال إفريقيا، أي ليست هناك هذه المرة أعذار من قبل مستوى العلو على سطح البحر، كذلك مستوى ارتفاع نسبة الرطوبة، كذلك ارتفاع الحرارة أو الملاعب بعشب سيء. كل هذه الأشياء التي كانت تعيق المنتخب المغربي في السابق لن تكون في هذه الدورة. بالإضافة أن هناك سيكون حضور جماهيري كبير سواء من الجماهير العربية التي تستند المنتخب المغربي، بالإضافة إلى الجماهير المغربية التي ستحل سواء من المغرب أو من الديار الأجنبية. نعود دائما إلى نتائج قرعة المنتخب المغربي. كما قلت كوت ديفوار التي سيواجهها المنتخب المغربي في المقابلة الثانية هو خصم صعب، ولكن كوت ديفوار تختلف كليا عن المنتخب الذي ظهر في كان 2015 عندما فاز باللقب الإفريقي، أو عن دورة 2017. فالمنتخب الإيفواري يقوم حاليا بتغيير جلده، قام بتصعيد مجموعة من اللاعبين الشباب، وهناك مجموعة من اللاعبين الكبار السن الذين أعلنوا الاعتزال. لذلك يمكن القول أن هناك بناء منتخب جديد، أنه المنتخب الإيفواري في لحظة أو في فترة تكوين جيل جديد الذي سيقول كلمته في السنوات القادمة. على أي حال المنتخب الإيفواري تمكن المنتخب المغربي من هزمه في المقابلتين الأخيرتين. هذه المقابلتين الأخيرتين كانت نتيجتهما حاسمتين، لأن الأولى التي كانت
في الدور الأول اللي كان 2017 سمحت للمنتخب المغربي بالتأهل إلى ربع النهائي بعد غياب دام 13 سنة، وبإقصاء المنتخب الإيفواري في نفس الوقت. وفي المقابلة الأخرى التي أقيمت في نوفمبر من سنة 2017 يتمكن المنتخب المغربي من هزم كوت ديفوار في عقر الدار ب2-0 والتأهل لكأس العالم بعد غياب دام 20 سنة. إذا المنتخب الإيفواري ستكون له رغبة كبيرة للطأر من المنتخب المغربي، لكن هذه الرغبة ليست كافية من أجل هزم المنتخب المغربي. فإيرفي هنا كما يعرف الجميع سبق له تدريب المنتخب الإيفواري، يعرف كل صغيرة وكبيرة عن لاعبي المنتخب كوت ديفوار وعن مستوياتهم، بالإضافة أنه مدرب تكتيكي، مدرب محنك، يعرف استغلال نقط الضعف المنتخب الإيفواري الذي نعلم هو منتخب لديه فرديات جيدة، لكن دفاعيا فهو يعاني. هجوميا عنده قوة هجومية ضاربة، خط الوسط ميدان في المستوى، لكن يعاني في خط الدفاع، سواء على مستوى خط الدفاع وكذلك الحارس المرمى. كل هذه الأمور سيأخذ إيرفي رونار بعين الاعتبار من أجل هزم المنتخب الإيفواري. نعود إلى المقابلة الأولى والتي تجمع بمنتخب ناميبيا الذي يستصغره الجميع. الكل يتذكر المقابلة الوحيدة التي جمعت المنتخبين معا في الكان 2008 والتي انتهت بالانتصار ب5 أهداف لهدف واحد. سجل المغاربة كل من سفيان علودي ثلاثية قبل أن يصاب وينتهي الكان بالنسبة إليه، ثم طارق سكيتيوي المدرب الحالي للمغرب التطواني، ومنصف زرقاء الذي كان يحترف في نادي نانسي الفرنسي. والغريب في الأمر أن مقابلة المغرب ضد ناميبيا سنة 2008 كانت هي أول مقابلة افتتاحية بالنسبة للمنتخب المغربي، ونفس الأمر يحدث في الكان المقبل. أول مقابلة للمنتخب المغربي ستكون ضد ناميبيا. إذن المنتخب المغربي عليه الانتصار في المقابلة الأولى لتصدر المجموعة أولا، ستعطيه دفعة معنوية للتحضير جيدا لكل من الكوت ديفوار وجنوب إفريقيا. نعود الآن إلى جنوب إفريقيا التي يمكن اعتبارها أقوى منتخب في المستوى الثالث، لأن المنتخبات الأخرى المتواجدة في المستوى الثالث تبقى مستوى المنتخبات المتوسطة. كان بإمكان المنتخب المغربي التفوق عليها بكل سهولة، وهنا تكمن صعوبة مقابلة جنوب إفريقيا، لأنه تاريخيا لم يسبق للمنتخب المغربي أن تفوق على جنوب إفريقيا. ففي المواجهات الأربعة السابقة في الكان، سواء سنة 98 في دور ربع النهائي تفوق علينا المنتخب جنوب إفريقيا بهدفين لهدف واحد. سجل للمغاربة سعيد شيبة الذي يدرب حاليا نادي شباب الريف الحسيمي. في دورة 2002 في الدور الأول المقابلة الثالثة والحاسمة كان يكفي المنتخب المغربي فقط التعادل من أجل التأهل إلى الدور الثاني، لكنه انهزم أمام أشبال كارلوس كيروش مرة أخرى. كارلوس كيروش هو الذي درب منتخب إيران في كأس العالم السابقة وهزمنا. انتصر البافانا ب3 أهداف لهدف واحد. سجل للمغاربة رشيد بن محمود. في دورة 2004 كان بإمكان المنتخب المغربي أن يهزم المنتخب الجنوب أفريقي، لكن المقابلة انتهت بالتعادل الإيجابي هدف في كل شبكة. سجل لأسود الأطلس اللاعب يوسف الصفري من طريق ضربة جزاء. وفي دورة 2013 كانت جنوب أفريقيا هو البلد المنظم. المقابلة الثالثة والحاسمة مرة أخرى، المنتخب المغربي كان مفروض عليه الانتصار على منتخب البلد المنظم من أجل التأهل إلى الدور الموالي. كان متقدم في النتيجة سواء بواسطة عصام العدوى وعبد الإله الحافظي، لكنه لم يتمكن من الحفاظ على الانتصار وعلى تقدمه، فتعادل في آخر الأنفاس وخرج صغيرا من الدور الأول بعد جمعية ل3 نقاط. منتخب جنوب أفريقيا غاب عن دورة 2017، لكن غيابه عن دورة 2017 لا يجعله أنه منتخب عادي. فهو هذا المنتخب كان قد نافس المنتخب السنغالي من أجل التأهل لكأس العالم 2018، وفي إقصائية كأس أفريقيا 2019 قام بمقابلات جيدة، لم ينهزم طيلة مشواره الإقصائي، انتصر في 3 مقابلات وتعادل في 3 مقابلات. احتل المرتبة الثانية وراء منتخب نيجيريا القوي بفارق فقط نقطة يتيمة، وتمكن من إقصاء المنتخب الليبي الشقيق. منتخب جنوب أفريقيا يتوفر على تركيبة بشرية مهمة، يعتمد على لاعبين من البطولة المحلية القوية، على لاعبين من ماميلودي سانداونز الذين سحقوا النادي الأهلي المصري بخماسية نظيفة، وكذلك على لاعبي أورلاندو بايراتس، بالإضافة إلى
اللاعبين المحترفين. أبرزهم هو ليبو موتيبا المحترف في نادي ستراسبور الفرنسي، والذي سجل لحد الآن في الدوري الفرنسي 9 أهداف. أما النجم الأبرز لمنتخب جنوب أفريقيا فهو بيرسي تاو لاعب نادي ماميلودي صن داونز، الذي بلغ دور النصف النهائي والذي سيواجه مرة أخرى النادي الوداد البيضاوي، مواجهة مغربية جنوب أفريقيا قبل الكان المقبل إن شاء الله. إذا نتحدث عن باقي المجموعات بعجالة. مجموعة نيجيريا، ورشح نيجيريا وغينيا في هذه المجموعة. في المجموعة الأخرى الجزائر والسنغال. مجموعة تونس يمكن القول أنها محظوظة، لأن تونس ومالي هما أبرز المنتخبين للتأهل إلى الدور الموالي. تونس تتوفر على تركيبة بشرية مهمة، لاعبين محليين الذين جربوا وخبروا المنافسة الإفريقية سواء على صعيد المنتخبات وكذلك على صعيد الأندية، بالإضافة إلى ثلة من المحترفين الجيدين مثل يوسف المساكني محترف في الدوري البلجيكي، نعيم سليتي، وهبي الخزري، بالإضافة إلى باسم سترافي، وهم كلهم محترفون في الدوري الفرنسي. إذا تبقى المجموعة الأخيرة أعتقد مجموعة مصر. بطبيعة الحال مصر هي الأخرى كانت محظوظة، سقطت في نفس المجموعة إلى جانب الكونغو الديمقراطية، بالإضافة إلى كل من زيمبابوي كذلك، ومنتخب آخر لا أتذكره. وممكن منتخبين صغيرين لن يخلق مشاكل كبيرة للمنتخب المصري. نعود الآن إلى ماذا على المنتخب المغربي للتأهل إلى الدور الثاني. يمكن القول أنها ليست مهمة صعبة، بحكم أن هذه الدورة ب 24 منتخبا، يعني 6 مجموعات من 4 منتخبات، يتأهل أول وثاني كل مجموعة إلى الدور الثمن النهائي، بالإضافة إلى أحسن 4 تواليد في المجموعات الست. يعني في أسوأ الحالات بإمكان المنتخب المغربي أن يحتل المرتبة الثالثة ويتأهل إلى الدور الثاني، ولو أن هذه الأمور مستبعدة، لأن منتخب عندما يكون مرشح للفوز باللقب الإفريقي إذا تأهل باحتلال المرتبة الثالثة فهذا لا يبشر بالخير. المنتخب المغربي من مرشح أن يحتل المرتبة الأولى أو على الأقل المرتبة الثانية، وبالتالي التأهل إلى الدور الموالي. من المنتظر أن يبرمج 3 مقابلات ودية تجريبية إعدادية ضد منتخبات من القارة السمراء، منتخبات شبيهة بالمنتخبات التي واجهناها، وهي كل من الكوت ديفوار، جنوب أفريقيا، وناميبيا. إيرفي رونر في تصريحه للصحافة الدولية قال بأنه يعرف أولا كوت ديفوار بحكم أنه دربه، وهذا المنتخب الكوت ديفوار بالنسبة لي هو بإشارة أمل بأنه يتفائل عندما يواجه المنتخب كوت ديفوار. بطبيعة الحال يحق له التفاؤل، لأنه سمح للمنتخب المغربي بالتأهل إلى دور الربع النهائي لسنة 2017 بعد غياب دام 13 سنة، وكذلك التأهل إلى كأس العالم على حساب دائما نفس المنتخب كوت ديفوار بعد غياب دام 20 سنة، بالإضافة إلى أنه سبق له أن فاز مع منتخب كوت ديفوار سنة 2015 باللقب الإفريقي، ويعرف جيدا كما قلت في السابق لاعبين منتخب كوت ديفوار. منتخب ناميبيا وجنوب أفريقيا يعرفهم جيدا بحكم أنه كان مدربا لمنتخب زامبيا لمدة 4 سنوات، يعرف مستويات اللاعبين جنوب أفريقيا، يعرف الكرة الأنجلو ساكسونية التي تعتمد على الاندفاع البدني والكرة الطويلة. إذن منتخب إيرفي رونر بحكم أنه يدرب المنتخبات الإفريقية منذ سنة 2008 عندما كان مساعدا لكلود لوروا عندما كان يدربان منتخب غانا، يعني 11 سنة من التجربة الإفريقية، بالإضافة إلى أنه يعرف طقوس الكؤوس الإفريقية التي تلعب على 3 أسابيع، هذه المرة تلعب على 4 أسابيع في الفترة الممتدة من 21 يونيو إلى 19 من يوليوز. يجب كذلك أن نذكر تواريخ المقابلة المنتخب المغربي. في المواجهة الأولى سيواجه المنتخب ناميبيا يوم 23 يونيو القادم. منتخب جنوب افريقيا كوت ديفوار اولا في المقابله الثانيه يوم 28 يونيو، والمقابله الثالثه يوم فتح يوليوز القادم. المقابلات الثلاثه تجرى كلها في ملعب واحد وهو ملعب السلام الذي يتسع ل 30,000 متفرج، ويوجد مدينة القاهرة. يعني كل الظروف مواتية كما ذكرت في السابق للمنتخب المغربي.
من أجل التألق والذهاب بعيدا في هذه المنافسة القارية. إذا تاريخ تحديد التركيبة البشرية أو اللائحة النهائية أي 23 لاعبا هي 10 يونيو القادم. بطبيعة الحال إيرفي رونار سينتظر نهاية الدوريات الأوروبية التي في الغالب ستنتهي بين 15 ماي وال20 من ماي المقبل، وستكون له بطبيعة الحال فرصة للاختيار أفضل اللاعبين يتألقوا سواء في الدوري المحلي وكذلك في الدوريات الأجنبية، بالإضافة إلى أنه كما تعرفون يعتمد دائما على النواة الصلبة، على اللاعبين الذي يعرفهم الجميع عن ظهر قلب من حراسة المرمى إلى قلب الهجوم. الكل يعرف على الأقل أن هناك 15 لاعبا أو 17 لاعبا سينادي عليهم إيرفي رونار سيتواجدون في الكان. تبقى التساؤلات مطروحة حول 6 لاعبين أو 7 لاعبين. كل هذه الأمور تتعلق بفورماتهم بجاهزيتهم وبتألقهم في الشهرين القادمين مع أنديتهم أو في الشهر ونصف المتبقي قبل غلق اللائحة. لهذا على جميع اللاعبين أن يظهروا لإيرفي رونار أحقيتهم بالتواجد في الكان المقبل. إذا نغلق هذا الملف المتعلق بقرعة الكان وبحظوظ المنتخب المغربي للتأهل إلى الدور الثاني، ونمر إلى ملف آخر يتعلق بمنافسة كأس إفريقيا للأمم للفتيان، يعني كأس إفريقيا للصغار التي ستنطلق اليوم بتنزانيا. هناك مجموعتان، المجموعة الأولى فيها بلد المنظم وتنزانيا إلى جانب نيجيريا أوغندا وغينيا أوغندا، ثم المجموعة الثالثة وهي المجموعة التي تهم المنتخب المغربي التي تعرف تواجد كل من أشبال الأطلس بالإضافة إلى كل من السنغال المنتخب القوي، منتخب الكاميرون والمنتخب الغيني. المنتخب المغربي تأهل إلى هذه المنافسة القارية عن منطقة شمال إفريقيا بعد تصدر لمجموعته بكل سهولة متناهية، والتي تفوق على 3 منتخبات وهي الجزائر في المقابلة الأولى ب5 أهداف لهدفين، ثم على المنتخب الليبي بهدف ل0 والمنتخب التونسي بهدفين ل0 كذلك، فتأهل إلى نهائية كأس إفريقيا للأمم. كيف هو نظام التأهل لكأس العالم؟ هو نظام بسيط جدا. المنتخبان اللذان يحتلان المرتبة الأولى والثانية عن كل مجموعة يتأهلان إلى المربع النهائي وبالتالي إلى نهائيات كأس العالم التي كانت ستقام بالبيرو، ولكن هناك أصداء أخيرة بأنه تم سحب تنظيم كأس العالم من البيرو وسيتم إسناده لدولة البرازيل. نمر الآن لاستعدادات المنتخب المغربي كيف كانت، من هي المنتخبات التي واجهها. الجامعة الملكية المغربية بالإضافة إلى الإطار الوطني الجامعة الإسلامي قاموا ببرمجة عدة معسكرات للمنتخب المغربي سواء داخل المغرب أو خارجه، وقاموا بمجموعة من لعبوا مجموعة من المباريات المدية، نذكر بين دوري شمال أفريقيا الذي تم تنظيمه بمدينة مراكش. المنتخب المغربي سحق في المواجهة الأولى المنتخب الموريتاني ب6 أهداف لهدف واحد، وهزم كذلك 6 أهداف ل0، وهزم كذلك المنتخب التونسي ب4 أهداف لهدف واحد، ولعب المباراة النهائية مباشرة وتعادل بهدف لمثله. كان المغاربة هم السباقين إلى التسجيل قبل أن يعدل السنغاليون الهدف التعادل في الدقائق الأخيرة، ويتم الاتجاه مباشرة إلى الضربات الترجيحية. المنتخب المغربي كذلك شارك في دوري أنطاليا التركي، واجه منتخبات من مدارس مختلفة، انتصر على منتخب روسيا البيضاء أو منتخب بيلاروسيا بهدف ل0 سجله لاعب بيلاروسي ضد مرمى. في المقابلة الثانية تمكن من التفوق على المنتخب الأوغندي، وفي المقابلة الأوغندي الذي مشارك في كأس إفريقيا الأمم في المجموعة الأخرى وتفوق على المنتخب الكاميروني بهدفين لهدف واحد. هذه الدورة الودية سمحت لجمال السلامي من تعرف عن قرب على إمكانية لاعبيه، لأنه كان كما يجب الإشارة أن هذه الدوري لم يشارك فيه العديد من المحترفين المغاربة بسبب أن الأندية الأوروبية رفضت تسريح هؤلاء اللاعبين لعدة ظروف، فكانت هناك فقط 5 لاعبين محترفين بالإضافة إلى لاعبين من الدوري المحلي من أكاديمية محمد السادس، من الفتح الرباطي، وكذلك من الفريق الوداد البيضاوي والرجاء، بالإضافة إلى نادي الاتحاد الخميسان. هذه التجمعات التي قام بها المنتخب المغربي سمحت
جمال السلامي بعد أن يختار اللائحة النهائية المتكونة من 21 لاعبا. ويلاحظ أن في هذه اللائحة أن هناك حصة الأسد كانت من نصيب أكاديمية محمد السادس ونادي الفتح الرباطي. أكاديمية السادس محمد السادس ب8 لاعبين، فتح الرباطي ب5 لاعبين، أي 13 لاعبا من أصل 21، بالإضافة إلى 5 لاعبين محترفين وكذلك لاعبان من الوداد والرجاء. يعني اللائحة هي 20 لاعب وليست 21 كما ذكرت في السابق. من الوداد البيضاوي الحارس طه مريد، ومن الرجاء البيضاوي كذلك المهاجم الذي تألق في دورة أسباير القطرية اللاعب أسامة الزمراوي. المنتخب المغربي يمكن القول أنه منتخب جيد. جمال السلامي منتخب إطار وطني الذي نجح في السابق مع المنتخب المحلي في الفوز بالشان في السنة الماضية، ونجح كذلك في تحقيق نتائج جيدة مع هذا المنتخب. كما ذكرت تأهل بسهولة عن منطقة شمال إفريقيا، وحتى في المقابلات الودية كان في المستوى. يعني الأشياء التي ظهرت أنه في مقابلة السنغال هو أول خصم الذي سيواجه المنتخب المغربي غدا إن شاء الله يوم 15 أبريل. المنتخب السنغالي الذي يعد من أقوى المرشحين وهو أقوى منتخب إفريقي. هذا المنتخب السنغالي الذي تأهل هو الآخر بسهولة عن منطقة غرب إفريقيا. هزم في المقابلة النهائية منتخب الغيني ب4 أهداف ل0. منتخب لاعبه يتوفر على بنية جسدية قوية وعلى لياقة بدنية عالية، بالإضافة إلى قامة طويلة، وهي أشياء التي تميز اللاعب السنغالي على العموم. بالإضافة إلى ذلك فهو منتخب منظم. أعتقد أن مقابلة الغد هي أقوى وأصعب مقابلة للمنتخب المغربي. ففي حالة تعادل أشبال الأطلس فستكون دفعة معنوية لهؤلاء اللاعبين، لأن المقابلتين الأخريتين المتبقيتين اعتبروا أن المنتخب المغربي سيتفوق فيهما لعدة أسباب. فالمنتخب الغيني سبق المنتخب السنغالي أن سحقه ب4 أهداف ل0، والمنتخب الغيني يبقى منتخب متوسط. والمنتخب الكاميروني سبق للمنتخب المغربي أن واجهه في دورة أنطاليا التركية ب2 ل1. وفي هذه المقابلة كان المنتخب المغربي هو الأفضل فوق رقعة الميدان. إذا المنتخب المغربي إذا تصدر مجموعة أو على الأقل احتل المرتبة الثانية فسيتأهل مباشرة إلى نهائيات كأس العالم لنفس السنة، وستكون المرة الثانية التي سيتأهل فيها المنتخب المغربي إلى نهائي كأس العالم بعد 2013 التي نظمت بالإمارات. كان يدربهم آنذاك الإطار الوطني الإدريسي. كان هناك مجموعة من اللاعبين الذين تألقوا آنذاك، كل من حمزة الساخي، كذلك نبيل الجعدي، بالإضافة إلى كل من سعيد بن ناصر وسفيان أمرابط الذين يلعبان حاليا مع المنتخب الأول. إذا يمكن القول بأن جمال السلامي بحيثه التكتيكي وكذلك بالانضباط التكتيكي بالإضافة إلى اللاعبين المغاربة يجب تذكير ذلك بالمحترفين. هناك عدة لاعبين محترفين من الطراز الجيد مثل فيصل الجمعاوي الذي لعبوا في نادي خينك، بالإضافة من بلال أشراف وهيثم عبيدة الذين يحترفون في الدور الإسباني بالضبط في نادي مالاغا، بالإضافة إلى نجوم أخرى من الدوري المحلي. وهنا يجب التذكير أنه عندما نرى أنه فتح الرباطي ب5 لاعبين وأكاديمية محمد السادس 8 لاعبين، وهنا يجب طرح أسئلة أخرى سبق لي أن طرحتها في اللايف السابق لموقع إحاطة الفيسبوكي، وهو أن الأندية المغربية لا تشتغل ولا تعطي أهمية كبيرة لتكوين القاعدة. فعندما نرى اللائحة في 20 لاعبا نجد فقط لاعبان، واحد من الوداد البيضاوي وواحد من الرجاء البيضاوي، 5 لاعبين من فتح الرباطي. يمكن القول أن مدرسة فتح الرباطي تشتغل، وهي المدرسة التي منحت لاعبين في السنوات الأخيرة سواء في الفريق الأول أو كذلك في الفئات السنية الأدنى، سواء فئة الفتيان أو فئة الشباب أو الفئة الأولمبي. وأكاديمية محمد السادس تبقى حد الساعة هي المفرخ الأول للمواهب المغربية. إذن يمكن القول أن المنتخب المغربي سواء الأول سيتأهل إلى الدور الثاني، ولكن مطالب هذه المرة بالفوز باللقب الإفريقي. إيرفي رونار كما يعلم الجميع مكن من التأهل إلى
دور الربع النهائي. يعني هذه المرة على الأقل يجب أن يتجاوز الدور الربع النهائي، وإلا إذا تم إقصاؤه مثلا في الدور الأول أو في الدور الثمن النهائي فسيكون فشل ذريع سواء للجامعة الملكية المغربية لكذلك لهذا الجيل المتميز من اللاعبين. وبطبيعة الحال لإغفى هنا الذي من عقدة أهدافه هو الفوز باللقب الإفريقي والتأهل لكأس العالم 2018. نجح في الهدف الأول، لكن الهدف الثاني يبقى هو الهدف الأسمى لجميع المشجعين المغاربة. بالنسبة لجمال السلامي الذي من المنتظر أن يصبح مديرا تقنيا بعد انسحاب ناصر لاغيت، نتمنى له اولا ان ينجح في مهمته مع منتخب الفديان بالتاهل اولا لكاس العالم والتالق في هذه الدوره الافريقيه. اشكركم جميعا على حسن المتابعه، القاكم في فيديوهات قادمه في بث مباشر اخر، واتمنى ان يكون هذا الفيديو قد رعاكم.